شوف الهواء من وين اليوم، من ظهر العمار. هو خفيف نسناس، هذا الهواء ما متعود عليه الحمام، يدور مثل عقرب الساعة سبحان الله. تعال تعال خلي يشوفون شي، تعال تعال. هو هيك نسانيس. يلا يلا يلا. هذا المواشي الشابه ما تعرف فيها من عدل تلوت، نفس الحركات. قندية حلوة لوتها والله، هاي القندية لوتها عندي أحلى من ذي المواشي الشعر. شوف لوتها شوية ترتخي، هوا خفيف. تعالي وين رايحة؟ راح تصير ورا العمارة. شوفوا هوا عالي مرتفع لين ورا العمارة، صعدا فوق عمودي. لو ماكو العمارة موجودة كان والله وقف لي. تعال تعال، عدل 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 عدل، جا الهوا الحلو. هذا قندية والله تلوت يا معودين. تعال تعال تعال. يلا تعال نزل، تعال نزل، يلا يلا. صعدا قدام، صعدا صعدا صعدا. حلو حلو اللوت مالها، كان ماكو. هاي القندية والله خوش تلوت. طبعا هذا المكان يضيعهن، ما رايحات عليه قبل. انا اطلع لهم طير.